عادي زي كل مرة، زي كل عيد، يعني ما في فرق. يعني باخذ حبيبي أحمد داغر، تعال يا أحمد، باخذه بطششه معي وبشتري له وردة نأخذ من كل رجل قبيلة. متى هو؟ لا شيء. اليوم؟ والله أنا بحب أكثر من الحج، ما في أكثر شيء بحبه الحج بحياتي. سيد الحبايب يا حنان أنت. عيد الحب كذب. ليه؟ لأنه هسه في النوع اللي بيحب وبترك، وفي النوع اللي بيحب وبتجوز، فاللي بيحب وبتجوز هذا هو اسمه الحب، أما اللي بيحب ويترك هذا يسمى ده كلام كبير قوي. انتوا مش سكافين؟ لا والله هم من الناس اللي بيحبوا بعض، بس أنا منه علي يعني ما وأنا عايض. ما في عيد حب، عيد أضحى وعيد فطر بس فقط لا غير، وكل عام وهم بخير اللي بيحبوا، والله يهدي الجميع. الله أكبر، اللهم قوي إيمانك. الصراحة ما بآمن فيه لأنه ما حدا بيستاهل. بس أمي، يعني لو بدي أهدي هدية بهديها لأمي بس. أمي كم أهواها، أشتاق لمرآها.